اول مرة تشوفوني ما تنساش باش تضغطوا like و subscribe وتفعيل خاصية الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. باهي شباب، اليوم باش نحكيو على موقع فيتو. برشا ناس قالوا الموقع فيتو ما يدفعش الفلوس، برشا ناس قالوا موقع نصاب، موقع كاذب. اليوم باش نقول لكم انه موقع فيتو موقع صادق ويدفع، وانا قلت لكم في اول فيديو تسجل في موقع فيتو انه موقع صادق ويدفع. اثبات السحب متاع خونا احمد تي في. احمد تي في الانسان هذا صادق، وانا نتبع فيه عندي برشا في التيك توك وفي اليوتيوب، نتبع فيه عندي معناها مدة، والانسان هذايا صادق. هاو كيما تشوفوا الاثبات السحب، كيما تشوفوا تو الفلوس معناها تنقلوا له في تطبيق دي سات. انا زاد شكيت في المرة الأولى انه الموقع علاش ما يدفعش، والتوا لا دفع. واللي عنده اثبات السحب انه جبد من الموقع نجم يبعث لي على الانستغرام، باش نخلي له الرابط الانستغرام اسفل هذا الفيديو، وباش نخلي له زاد الرابط فيتو كان يحب يسجل ويربح الفلوس، باش نخلي له الرابط اسفل هذا الفيديو او في التعليقات. شباب كما قلت، حاول تخدم في الموقع هذايا، تهبط صور، تعمل اعجاب، تعمل كومنتات، خاطر ماك تعرف الموقع هذا ما علاش هو رزين، لانه موقع جديد فبرشا برشا ضغط عليه. الحاصل شباب، هذا كان شرحنا لليوم. سجلوا في الموقع الان، الموقع صادق وربحوا الفلوس. انا باش نخليكم الرابط اسفل هذا الفيديو. شباب نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.